السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أهم المشاكل التي كثرت ويكثر السؤال عنها الدعاوى الكيدية. شخص يقيم عليه دعوى ودعواه باطلة، يدعي أني تلفظت عليه وسببته وشتمته، يدعي أن له مبالغ عندي، ثم يصدر الحكم الدائرة القضائية برد تلك الدعوى. هذه الدعوة لا شك عندي أنها دعوة كيدية، لكن هل أستطيع أن أعزل هذا الشخص الذي أقام تلك الدعوة التي برئت منها أو لا؟ نقول لا تسمى الدعوة كيدية عند القضاء إلا إذا كان هناك بينة على أن الدعوة كيدية. يعني باختصار، مجرد أن الدعوة أقيمت وتم رد الدعوة لعدم كفاية البينة، هذا لا يعد دعوة كيدية ولا يثبت به الكيد. لابد أن تأتي ببينة أو قرائن يثبت بها أن الدعوة كيدية. لماذا هذا التقعيد؟ لو أن كل شخص له حق مالي يطالب شخص آخر ثم ترفض الدعوة لأن البينة مهب عنده مثلا والشخص الآخر حلف، بنعزره لضاعت حقوق الناس. لكن التعزير على الدعوة الكيدية إذا جاء المدعى عليه الذي برئ من الدعوة وجاب شهود مثلا يشهدون أن المدعي أقام هذه الدعوة القصد منها الكيد والإضرار، وأن تلك الحقائق كلها حقائق باطلة، وأن ليس في ما يذكر المدعي أي شيء يحتمل أصلا، فحينها يثبت الكيد ويعزر الشخص الذي أقام تلك الدعوة الكيدية. أما إذا كانت الدعوة دعوة مجردة لم يأتي المدعي بأدلة أو أتى بأدلة ضعيفة وردت الدعوة، فإن القاضي لا ينظر في دعوى الكيد ولا ينظر في إثبات الكيدية وإيقاع العقوبة على الدعوى الكيدية. طيب، البعض قد يسأل يقول طيب الآن هذا شخص أشغلني وكثر القضايا علي، وكل ما قفلنا قضية رفع قضية، وكل ما قفلنا قضية رفع قضية، لكن ما عندي شهود يشهدون أن الدعاوى كيدية. نقول ليست البينة على الدعوى الكيدية فقط أن تأتي بشهود أو إقرار من المدعي الذي يقيم الدعاوى الباطلة، لكن من القرائن التي تعتبرها الدوائر القضائية كثرة الشكاوى وكثرة القضايا. أحيانا إذا كثرت الشكاوى وكثرة القضايا يستنتج القاضي أن الدعاوى التي يقيمها المدعي القصد بها الإضرار. مرت بي قضية قريبا بنفس تلك الأحداث والأحوال، مع أن الشخص صاحب حق، ولكن أكثر القضايا كرر القضية ثم كررها ثم كررها ثم كررها، ثم قدم شكوى لدى الأمانة، ثم قدم شكوى لدى الأمارة. بناء عليها لما قدم المدعي عليه الشكوى ضد هذا الشخص بأن الدعاوى كيدية، حكمت الدائرة بإثبات الكيد. لماذا حكمت الدائرة بإثبات الكيد؟ لأنه أكثر الشكاوى مما يظهر منها أن الدعاوى القصد منها الإضرار والكيد. حصل مداولة وحديث بيني وبين هذا الشخص، كان يقول طيب كيف يحكم علي بأن دعواي كيدية وأنا شخص صاحب حق؟ فأذكر أني ذكرت له أنك ولو كنت صاحب حق تكرارك للقضايا بهذا الشكل خاطئ جدا، خصوصا أن كان فيها حق عام وحق خاص. هو كرر القضايا في الحق العام أكثر من المنبغي والمطلوب. الحق العام تتقدم بشكوى في محل القضية، أما أنك تنتهي من مكان تروح لمكان آخر ثم مكان آخر ثم مكان آخر. لابد أن تكون حذر في تقديم الشكاوى حتى لا يساء إليك أو يحكم عليك بإثبات الكيدية والعقوبة على تلك الدعوة والقضية. وهناك أمور ودقائق وتفاصيل فيما يخص كيدية الدعاوى ليس هذا محلها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.